أعزائي المشاهدين، معنا اليوم ضيف كبير، ضيف معروف الساحة الفنية المغربية. معنا اليوم الممثل المسرحي الفكاهي إبراهيم خير. أستاذ إبراهيم، أهلا وسهلا. أهلا وسهلا، شكرا. لأن في إطار تعريف ديالها الفنانين والرياضيين بجميع العطور اللي كيعملوا في جميع المجالات، ذاكرة المدينة كيسعدها اليوم أنها تستضيف إبراهيم خير. والبداية غتكون كما هو معتاد، نبدأ تاريخية على الفنان ديالنا سي إبراهيم. شكرا على التقديم، وكذلك أهلا وسهلا بالجمهور الكريم. هي هذه النبذة، أنا من مواليد 1951 في الدار البيضاء، تزدت درس الشرطة ودرست في ابتدائية شعيب الزموري، اللي هي شعيب الزموري هو الأب ديال بتي عمر اللاعب ديال الرجاء، اللي كنا كندرسوا في نفس المدرسة. ومن بعد الثانوية مشيت لثانوية، يعني اللي حداها هي حتى ذاكرة ديال الدار البيضاء، ليسي الخوارزمي. وهاد ليسي الخوارزمي كانوا كيمشيو ليه اللي عندهم النقط الممتازة في الدار البيضاء. كان جامع ديك النبذة اللي عندها واحد النقطة مرتفعة. كنت كندرس مزيان، مشيت قريت تما حتى الثانوي، وليت كنمشي مع الدراري كيمشيو للاربيطاج كيشوفوا الكرة، وليت كنلعب كرة. هذه هي الهواية الأولى ديالي، الكرة. واخا البنية ديالي كانت ضعيفة، هاكا اللي خلقني الله ستاندار، ما كنغلط ما كنغلط، ولكن كانت بداية الكرة. بديت في الكرة، تحولت الدار ديالنا ولات قريت الجامعة سباتها، يعني توسعت الأمور. مادام خدموا واحد أخت وخدموا واحد الأخ الله يرحمه، شراو واحد المنزل مع داكشي اللي جا مع الوالدة والوالد. شراو واحد المنزل في الدار في قرية الجامعة، هو فين عايش فيه الآن. وبقيت في قرية الجامعة وكنهبط للقرى، بحيث وليت كنريح في قرية الجامعة. تبدلت لي المعرفة والأصدقاء ديال الطفولة ديال دار السلطان، وليت في واحد منطقة أخرى، بيئة أخرى، أصدقاء آخرين. بحيث أنا كنت كنسكن فوق العثمانية، السينما العثمانية اللي ولات دابا قصرية مع الأسف، كلشي سينمات قصرية. وصلت واحد الولد اسمه الطبعي، الله يذكره بخير، باقي في الحياة. هاد الطبعي مؤلف، وأنا ما غاديش نعرفو واش مؤلف، التنبع تيدوز وكيمشي للسينما. هو كان مبلي يوميا بالسينما هاد الولد، وكيدوز السينما، والدرب ديالنا هو اللي خصو يدوز منه باش يمشي للسينما. داك الدري شافني كنلعب مع كرة وكنضحك وكنجمع عياج وقاو، هو عيط ليا قال لي انت راه ماشي ديال الكرة، انت البنيه ديالك شي نهار يهرسوك ولا في العصوق، انت ديال المسرح. انا ما عارفش المسرح نصحابو شي كرة اخرى، شي كرة كتلعب باليد ولا كتلعب بالراس ولا ما عارف. انا قلت ليه واخا، وفين هذا المسرح؟ قال لي في العشيه غادي تمشي معايا السبعه. داز عندي فيها نفس السبعه، لقاني مشيت معاه. اول مره غادي نكتشف المسرح، كندخل عندهم دار الشباب ديال قريه الجامعه، كنشوف ناس كتمشي وكتقول حوار وكتعاود ترجع، وداك الشيء منظم وهادئ، ما فيه لا جري لا عرض لا كره. وليت كنمشي معاه يومين، حبيت انبهار. واحد الشيء اخر ما اكتشفته عجبني، قلت انا نبقى فيه ما كيضر في والو. ولا داك الولد ولا صديقي، هو تيتصادق معايا، هو بالي خطه تيتصادق معايا باش نولي انا نحب الميدان، لانهم عندهم مسرحيه باش نلعب دور. هذا هو عنده اكتشاف، انا في راسي ما في راسي والو. فعلا مشيت معاه، وليت كنشوفو كيضرب العود، فنان كيصوب ديكور في الدار. فانا كنت في مدرسه كامله، مشيت وما يعطوني
وليت كنشطب القاعه، وليت نكلف بالقاعه. شويه عطاوني دور، وعطاوني اول دور ودور رئيسي في المسرحيه، وهي مجذوب القرن العشرين. يعني هذا المجذوب القرن العشرين وهو نثر بحال المجذوب، ولكن تيعالج الاحداث اللي في القرن ديك الساعه 19. بحال مثلا غادي نقول لكم واحد البيت وغادي تفهموا الطريقه. بحال تيقول: هاني بكرافطي مخنوق، اللي شافني ما ينساني، يتمتع بحلاوه الذوق، نضادر قد الفليك والنواضر شبروا الفوق، البالما قد الحيك والسمطه مزيره ليه العروق. لان ديك الساعه كانت واحد الموضه ديال لي بات ديال البالما كبيره. شوف النقد كي كان. يعني انا توجدت وسط هذه الدراسه ديال الطبيعه، لعبت الدور، حبيت المسرح في 1967 وبقيت الى يومنا هذا. هذه هي النقطه بصفه مختصر. سي ابراهيم، غير ملي ذكرتي لينا هذا الدور اللي لعبتي، هنا كيقودني السؤال الموالي: واش ابراهيم خايب هو اللي اختار الادوار الكوميديه اللي كنعرفوا بها منذ القدم، او لا المخرجين هما اللي كانوا دائما كيوضعوه في هذيك الادوار؟ واش كان ابراهيم خايب كاين شي ادوار اخرين بغى يلعبها ومازال ما لعبهاش؟ هذا هو المشكل. لانني انا من طبعي انسان بشوش، كنضحك من بدايه الدراسه. مني بديت دخلت المدرسه انسان مجتمعي، بغيت نضحك، بغيت نضحك، كما كنقولوا نقشر، كواحد الشاب منفرح ومنفرج. لكن الادوار ملي دخلت الناس عطاتني ادوار صبغاتها ليا بديك الطريقه اللي فيها، ولكن انا بغيت نلعب دراما، بغيت نعطي في الدراما. ما عمرهم جربوني في الدراما. هذا هو الادوار اللي بغيت. لعبت بما يكفي الفكاهه، بغيت نلعب الدراما وجربوني في الدراما، فانا نقدر نعطي في الدراما اكثر من الفكاهه. اذا ابراهيم خايب مازال عنده شي طاقات ما تستغلاش الان، وهي الدراما تكون تراديجيه فيها ما كوميك ودراما، تنتقل من مكان لمكان، من حاله لحاله. هذا هو الممثل اللي خصو يكون، اللي فعلا يتسمى ممثل مكتمل. الا ما لعبتيش، الا لعبتي غير فكاهه، حيت مع الاسف المخرجين كلهم ديال المغرب كياخذوا كنتي لاعب فكاهه، كيعطيك تقول لي لعب الفكاهه، راه كان زوين في ديك الفكاهه، تيعطيوه الفكاهه. لا، قللوا الميزان، عطيه الدراما وشوفوا. على انا تفرجت في واحد الفيلم ديال يونس الشلبي لاعب دراما، وتشوف يونس الشلبي في دراما يبكيك، لان قلب المصريين كيلعبوا هذا الشيء. هنا المغاربه تيقول ليه تيلعب شح، جيبوه يلعب الناس، كيلعب جيبوه يلعب الناس، بحال كيبغيو يسهلوا الطريق ولا ما فهمتش. حيت الممثل خصو خلق من لا شيء شيء، ماشي تصبغوا، ماشي هو جيبو راه لا ما كيديرش الجليج، كيصبغ اسيدي. راه الممثل خصو يدير جليج، خصو يصبغ، خصو يدير كلشي. الممثل خصو يبكي، خصو يضحك، خصو يبين بين، خصو من حاله لحاله، خصو كيف ينتقل من حاله لحاله، وهذا هو الممثل. هنا غناخذ واحد الكلمه اللي سمعتي قلتيها سي ابراهيم، هي الممثل مثلا المكتمل ولا اللي كيحاول يوصل للشموليه. اليوم واش يمكن نقول بانه مثلا الممثل راه مكتمل بدون ما نشوفوا الوضعيه ديال الممثل؟ اليوم سي ابراهيم كيفاش كتشوف انت الوضعيه ديال الفنان المغربي في اطار مجموعه ديال المصطلحات اللي كنا كنسمعوا؟ مثلا كنسمعوا مصطلحات بحال بطاقه الفنان راه عنده الضمان الاجتماعي ديالو. بغينا اليوم تهضر لنا سي ابراهيم كيفاش كيعيش هذا الفنان المغربي الواقع ديالنا، ماشي الفنان المغربي هما كاين واحد الطبقه اللي هي طبقه، يعني شنو نقول لك، البعض من الكل. فهذه الطبقه ديال البعض من الكل محظوظه، مسهل عليها الله بطريقه، الله يعاونها. اما الكل حيث انه ذاك البعض
يعني يعاني، الفنان المغربي يعاني. ولكن السي ابراهيم دابا ملي كنقولوا البعض والكل، ربما البعض الا مشى كما كنقولوا عاش كما كنقولوا حنايا في مستوى راقي، نقدروا نقولوا كاين فروقات ماشي مشكل، كاين اقدار، ولكن انا كنتحدث السي ابراهيم على ابسط الاشياء. كنقولوا بطاقه الفنان ضمان اجتماعي، واش هذا الشيء خصو يكون عند الفنانين كاملين؟ بطاقة الفنان هي عندهم كاملين، ولكن هي في الجيب ما صالحة والو، ما صالحاش ندير شي امتيازات. هاد البطاقة ها هي في جيبي بالحق 6 سنين وخديناها في البرلمان وزغرتو الناس نهار دخلت في البرلمان، شي حاجة البرلمان هو اللي كيشرع القوانين وكيشرع. ها هي دخلت في البرلمان ما عندها حتى شي صلاحية، دايرها في جيبي ما عندها صلاحية، ما كنستافد منها في اوطيل، ما كنستافد منها في سفر، ما كنستافد في والو. ثاني لتغطية صحية حاليا ما عنديش. عندنا واحد التعاضدية اللي تخلق بالنقابة والفنانين، ولكن إلا ما عندكش الفلوس ما تشاركش في التعاضدية. هاني هاد العام ما خدمتش، باش غادي نشارك في التعاضدية وخصني 50,000 ريال باش نعطي التعاضدية، ما عنديش، ما نتغطاش صحيا انا وولادي. يعني الفنان ديالنا السي ابراهيم خارج اطار المصطلحات راه مازال يعاني، مازال يعاني. دابا الان الناس كتعاطف معنا، اطباء، مواطنين شعب من الشعب كيتعاطفوا معنا، يا داك تيعطيك دواء وهذاك. اما شي تغطيه صحيه اللي كاينه عندنا واحد نقابه مصوبه والفنانين تعاضديه بمشاركتنا، اللي شارك سجل واللي ما مشاركش ما كيخلص عليه حد، يمشي يدافع على راسو ويداوي ولادو ولا يشوف كيفاش يدير. انا الان ما مشاركش انا في التعاضديه، علاش؟ لان عام عندي باش نخلص وعام ما عنديش باش نخلص، خصني 50,000 ريال، 10,000 ريال، خصني 50,000 ريال باش نخلص على ولادي. إذن هذه مغامرة وكيعاونونا الشعب من أطباء الله يجازيهم بخير، من مواطنين، من الشعب كندخل للسبيطار كيجيب الله كيسير وكرر. هاد المسألة اللي جبتيها السي ابراهيم ديال هاد التعاضدية كتحلنا لواحد المسألة أخرى. هاد الفنانين في إطار هاد التكتل هذا شنو هما الخطوات اللي داروا باش يرجعوا الكرامة لنفوسهم؟ خصك واحد الاطار مثلا عندنا تعاضديه نمشيو مثلا عند الناس المنتخبين او دير هذا فنان مغربي راه خصو يدار. واش كاين شي واحد سمع الممثلين ديالهم؟ والو، لانه ما تيحط بيرو جيتي عنده عطيتيه الفلوس راه كيسجل. ما عطيت التعاضديه خاصه، لا حنا التعاضديه الكبيره هي سيدنا الله ينصرو. لان دابا انت الا شتي اللي مرض راه تحت نفقات جلاله الملك، اللي دار تحت سيدنا الله ينصرو، هذا هو بقى عندنا التعاضديه الوحيده سيدنا الله ينصرو. ما نكذبش عليك، ها كل اللي كاين، اللي مرضى هو اللي كيصوي، اللي يدير هو اللي كيصوفي، اللي كيدير هو اللي كيدير. اذا اما صحابينا انا كاملين، مدياف الله يرحمه وبسطاوي الله يرحمه كلهم سيدنا اللي تكلف. إذا الفنان واش كاين على سيدنا في هذه البلاد؟ ما عندنا. فينا هي الوزارات، فينا هما الناس، فينا هما المنتخبين، فينا هما الحكومه ككل اللي يهنيو سيدنا من هذا الباب. واش حنا بقينا حنا يسالينا سيدنا كل في ما مرض شي فنان؟ علاش ما يكونش عنده حقوق وتا هو يخلق واحد الصندوق ويعتق الشعب اللي ما عندوش؟ هذا الفنان تا هو يقوم بدوره. علاش؟ يبقى الفنان عاد يطلب غير تحت رعايه. علاش ما الفنان حتى هو ينوض الفنان؟ علاش كنشوفوا دابا مثلا فنانين في امريكا ولا في فرنسا، فنان بحال كاترين دونوف كتجي تزور في ميتم، داك الامريكاني كيمشي لاسرائيل يشوف الاسرائيلي اللي دايرين، داك الهولندي كيزور ولاد بلادو كيشوف ويهز بلادو. علاش الفنان حنا ما نمشيوش حتى حنا الخيريات نديرو العجزه ونديرو؟ خصنا قلب، خصنا تكون عندنا كرامه، ويكون عندنا حنا بعدا واحد الحياه تكون كريمه فقط، ماشي
ولكن دابا سي ابراهيم ربما بصيص الامل اللي كاين في هذه الوضعيه اللي كنشخص لنا هو ذاك الحب ديال المواطن، حب المواطن اللي كيبغي يشوف ابراهيم خاي. من هذا المنطلق غادي نمشيو نقولوا راه الجمهور كيتسنى ثاني ابراهيم خاي في دور جديد. اشنو هما المشاريع اللي كاينين حاليا لا على مستوى السينما، مسرح، تلفزيون؟ اش غادي نقول لك؟ الفنان هو اللي كيخليها في يد الله. عندنا في المغرب ما عندناش بلانينغ. انا كفنان كندوي على راسي ما عنديش بلانينغ، نعرف اش غندير واش غندير، تنديرها في يد الله وكنقول على الله. اذن هذه هي الحاله ديالي انا شخصيا كفنان. كنسمع ديك غادي تكون معنا، انا لا ما كنطيقش اللي غادي تكون معنا او غادي نخدموا، كنطيق بالعمل خصو يبدا عاد بدينا. يلا كاينه واحد المسرحيه وكاين واحد السلسله من بعد رمضان ان شاء الله غادي نبداوها، وغادي كنخليها. علاش ما كنبغيش نذكر معمل؟ لانني في الله باقي لحد الان ما عنديش واحد يعني اليقين باللي غادي تكون او ما غاديش تكون، كنخليها في الله. ما حدي حي راني غادي نبقى خدام في هذا الشيء حتى نموت. اذا السي ابراهيم حتى حاجه ما تبدلات ابدا. دونك هنا غادي نتسائلوا شنو هو الدور مثلا ديال الناس المسؤولين الحكوميين من هذا المنطلق، كيفاش كتشوف انت الاداء ديال الحكومه الحاليه؟ هاد الحكومه اخويا اش غادي نقول لك؟ انا الحكومه باقي الاغلبيه مضربه مع المعارضه سبت المعارضه. هادشي كنشوفو في الصحف. حنا خصنا اللي يخدم بلاد، خليو دوك المضاربات الجزئيه. انا ما كيهمنيش نضربوا انا وياك، انت كصحفي وانا كممثل نتخاصموا بعدا، ولكن كندويو في واحد الموضوع نساليو نقدروا نضربوا ونترجعوا عاد ونرجعوا نكملوا. ماشي مشكل. هادو خلقوا خصنا اللي يخدم البلاد، كل واحد في الحكومه مسؤول من موقعه. هنا كنجي وزاره الثقافه اللي خصها تبالي بهذا الميدان ما عندهاش ميزانيه. دونك انا محيد لك الميزانيه باش بغيتك تخدم هاد الناس. دونك خاصهم واحد الجلسه ويجلسوا يشوفوا الفن، لان الفن هما هالمسؤولين دابا دايرين الفن تكميلي، تيشربوا بنا الحريره في رمضان الشباكيه. لا، الفن راه كالماكله كالهواء كالصناعه راه الفن مرآة، ولا سيما المسرح مرآة المجتمع. الاغريق راه كان كيجيو كيشوفوا من التمثيل ديالهم كيعرفوا المجتمع كيفاش هو. هذا هو الرساله لاش كنديروا الفن. ربما السي ابراهيم لامستي ربما السؤال الموالي، وليت باغي نطرح انا. الشعوب كيعرفوه الناس بالثقافه ديالها، المسرح، السينما فقط يعني. والمسرح اهم. السينما كتجي كتكميل العين، اما الاساس هو المسرح. يعني حنا عندنا المشهد الثقافي ناقص وخص الاهتمام الحكومي اظن، وهذه هي الرساله اللي كنبلغ لهم من هنا. يهتموا شويه بهذا الميدان، يهتموا بالثقافه. راه الا بغيتي الاقتصاد يمشي راه ما يمكنش، بغيتي الاقتصاد يمشي وكلشي يمشي خص الثقافه. راه اقتصاد بدون ثقافه اقتصاد عاجل من الديبار الاول. الثقافه هي الاساس، بلي ثقافه كلشي يمشي مزيان. وهنا ربما اختصرت على المسافات لان كنا غنقولوا جانب اقتصادي، ولكن تبارك الله على السي ابراهيم دخلتي من حاجه حلوه. وحنا كنعرفوا على السي ابراهيم الفكاهي، انا كنمشي كنعرفوا على السي ابراهيم الفكاهي. الان غادي نمشيو لواحد المساله استراتيجيه. الرساله اللي كيحمل السي ابراهيم خاي في حياته عامه والمجتمع خاص. السي ابراهيم عنده واحد الرساله بغى يوصل ليها، اشنو هي ديك الرساله واش وصلت ولا مازال؟ الرساله اللي بغيت نوصل لها، بغيت نشوف في المغرب اعلى العليين في القمه، ماشي غير ديال العرب، عرب عجم من كل. بغيت نشوف في جميع الاختصاصات. خليني نستغل هذا الحماس اللي فيك السي ابراهيم في جميع نسولك على قضيه الصحراء المغربيه. هذا الحماس هذا قضيه الصحراء المغربيه، شنو كتمثل ابراهيم خاي؟ الصحراء هي كل شيء، هي الروح دابا ديال كل مغربي. هذه
لا نقاش فيها ولا نزاع فيها. وانا مشيت للعيون ومشيت لبكره ولعبت لهاد الناس ولعبت لهم المسرح بكره ولعبت الجنود ديالنا اللي كنحييهم من هذا المنبر، لان هذوك هما المغاربه ديال الصح. كيكون باب السردين ومدافع عليا وشي هنا كينهب وكيدير، هذوك هما المغاربه ديال الصح. تحياتي من هذا المنبر لجميع الجنود ولجميع الضباط. وبهذه المناسبه ملي شرتي الضباط والجنود نبغيو غير نختموا الحوار ديالنا باجمل ما كاين عندنا في هذا البلد. فغادي نسولوا على الاصلاحات اللي كيقوم بها صاحب الجلاله نصره الله حاليا. حنا عارفين انه الناس ما كايناش مواكبه ديال لا المسؤولين ولا الناس اللي مسؤولين على البلاد، ما كايناش واحد المواكبه فعليه للاراده السياسيه العليا ديال السيده. ما غاديش معاه في المسخه، ولكن انت كيفاش كتشوف هذه الاصلاحات اللي كيقوم بها صاحب الجلاله؟ وهو اللي غادي يبينو. شتي بحال داك الترام اللي جا هو اللي صايب. اما هو اللي كل واحد كيدير من موقعه. هذوك المسؤولين وعاونوه، كل البلاد شافوها في هذا الشيء اللي قلت لك صراحه بوحدو الله يكون في عونه. هذا اللي غادي نقول صافي. سي ابراهيم خاي، كتبقى كلمه اخيره للعشاق ديالك والمحبين ديالك ديال ذاكره المدينه. اتمنى للجمهور الكريم وللمشاهدين الاعزاء لذاكره المدينه انهم نكون عند حسن ظنهم، وانهم يشوفوني ديما. كنتمنى نشوفكم الا بغاو كانت هذا ما كاين، وتنتمنى نكون ديما عند حسن الظن ونكون خفيف عليكم، وكل عام وانتم بخير. اذا اعزائي المشاهدين، حاولنا اليوم ان نرى ابراهيم خاي كما لم تروه من قبل. حاولنا واستخرجنا كل ما في جعبة الفنان من هم فني وسياسي واجتماعي. سي ابراهيم، شكرا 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 شكرا، تبارك الله عليكم. شكرا.